هذا ما كنت باغي. ندير فورمه مهبوله. مرحبا بك خويا. خويا متالي خاصني الدواء. كيفاه الدواء خويا؟ فهمني راك داخل حالف. مالك؟ فهمني شي عندك programme، est-ce que راك باغي تنشف؟ ما غادي لا نشف لا نفخ لا نسيق. سما غادي تعمر. شنو نعمر الماء؟ شوف متالي عندي تبحيره غدو. ايش ندير لك خويا؟ انا نكري لك parasol ولا ما فهمتش؟ الله يسهل عليك، عطيني حاجة تردني هايشه. خص غدوه الشعب في البحر لا يؤمنون عقلهم، باغي نطلع في نهار. بصح الفورما لازم لك تصبر عليها شحال من عام. راني دافع social سكنه هذه غادي اشوف كي دير. يا خويا شباب نقول لك دبر راسك. وين لقيتها؟ هذا هو تاعي يا خويا، biceps ريح له. هاك الله يعاونك. امال ديك خويا. ويا حميطوش. صاي هاي انت عليك parasol عليا فورما، يقول لك اللي غدير فورما في السطره. صاي صح. يا ربي ماني طالب والو، توبه نصوحة وفورما كيما هادي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ça va؟ الحمد لله. فين سقسيك؟ مول الصاله ورا معاك مول الصاله en personne. قول والله مرحبا بك برا بارتك. صافي سقسيك تا مول الصاله ما عندكش تا فورما؟ ما تقلقش خويا، ها الفورما تاع الصح. والله لا بصح واه. شوف غادي نجيبها لك من التالي، خاصني فورما تكريها لي نهار. شوف صبرت، شوف كانت باقيت لي التالية وداوها، زعق عليا. حوله رجله. مرحبا بك. ويا دروك اللقطة اللي كنت نحوس عليها، récupération البروتين. ولا البروتين ما اما ولا بروتين. بصح لحظة جبتها يا زعطا ولدي.